أهلا بيكم النهاردة في حلقة جديدة من نقنقة مع ناني. النهاردة هنعمل مع بعض الشيبسي المقرمشة اللي الكواليتي بتاعتها أحلى من بره بكتير من غير مواد حافظة. مع بعض هنشوف الطريقة. أنا النهاردة جبتلك النوعين بتوع البطاطس اللي بتلاقيهم في السوبر ماركت. في نوع بتبقى لونها يعني زي ما انت شايفة كده عليها طينة أو لونها غامق شوية، والتانية بتبقى فاتحة. فالأولانية أنا هقشرها لك عشان أوريك إزاي هي غامقة من جوه، وهي دي بتاعة الطبيخ. حتى لو انت في السوبر ماركت لقيتيها وحسيتي إن مكتوب عليها بالغلط، لا، لازم تبقي عارفة إن هي دي مش بتاعة القلية. التانية بتاعة القلية بصي بيبقى لونها أبيض من جوه، وده الفرق بين الاتنين، واحدة غامقة والتانية فاتحة. هوريكي ازاي بنقشر البطاطس. بنقشرها كويس بالمكنه دي، او لو ما عندكيش بتشتغلي بالسكينه مفيش مشكله خالص، وبتشيلي منها كل حاجه. حتى لو خلي بالك بعد ما بتخلصي بالمقشره او بالسكينه بتلاقي فيها نقط سودا، برضو ضروري انك تشيليها. هنقطع البطاطس رقيق، فاحنا محتاجين القطاعه بتاعه الشيبسي، او لو ما عندكيش فانا هوريكي القطاعه التانية بتاعه المبشره العاديه بتاعه البصل. فقطعه الشيبسي هي دي، بتقطعيها رقيق جدا. خلي بالك وانت بتشتغلي على ايدك لحسن تتعوري، لان هي بتبقى حاميه قوي، وهي بتقطعها لك رقيق جدا. التانية دي بتاعه البطاطس ممكن تقطعي عليها لو ما عندكيش، بس برضو انا عايزه اعرفك الفرق بين الاتنين. الاولانيه بتقطعها بطاطس كامله فبتخليها شكلها شبه بره قوي، انما التانية بتقطعها صغير، حتت صغيره. بقى لو عندك التانية مفيش منها مشكله، قطعي منها الكميه اللي انت عايزاها. بعد ما هتقطعيها تلفيها فوطه عشان لونها ما يتغيرش. اول نوع هنعمله بالخل. هنحط عليها الخل ونحط عليها شويه ملح ونقعيها لمده ليله. لو انت عايزه الخل يبقى طعمه قوي، لو انت عايزه الخل طعمه خفيف ممكن نص ساعه او ساعه وتقليها على طول. انا ما حطيتلهاش ميه لان انا ما بحطش، مش عايزه اغسل النشا اللي في البطاطس. فبعد ما بتنقعيها كده بتنشفيها في الفوطه وبتقليها. النوع التاني دي التوابل اللي انا هحطها عليها بعد ما اخلص تحميرها. انا بحمرها في القلايه، لان القلايه بتظبط درجه حراره الزيت، ما بتخليهوش يعلى ويوطى، فبتخلي لي الحاجه مقرمشه. لو ما عندكيش بتشتغلي في طاسه او في حله. خلي بالك لما بتحطيها بتنشفيها كويس جدا من اي ميه كانت فيها. انا ما نقعتهاش خالص. وبعد كده بتحطيها واحده واحده، ما تمليش الطاسه ولا تملي القلايه، على قد ما هي تبقى طافيه قدامك في الزيت عشان ما تلزقش ببعض وتطرى. البطاطس لما حطيتها في الزيت انا هوريكي ازاي ان هي دلوقتي هتنتفخ وهتبقى مقرمشه ومش هيتغير اي لون فيها خالص. انا عشان كده انا ولا بغسلها ولا بنقعها في ميه سخنه ولا في ميه بارده، لان انا محتاجه النشا بتاعها ده بينفخها ويخليها منتفخه كانها منقوعه في نشا. فبعد ما هطلعها في مصفى عشان تتصفى من الزيت خالص، وهي طبعا مش هتبقى كمان مش فيهاش اي زيت. هحط لها بقى التوابل اللي انا كنت قايله لك عليها في الطعم التاني: بابريكا، شطه، توم باودر، بصل باودر، حاجات قليله حسب الكميه اللي انت بتشتغلي بيها. وبرده ملح حطي برده كميه قليله. هتقلبيهم كلهم في بعض، وده هيديكي طعم بابريكا وهيخلي لونها احمر زي اللي بيجيبوها من بره بالظبط. انا هوريكي كمان القرمشه بتاعتها. احنا كده عملنا النهارده احلى شيبسي ممكن تاكليه في حياتك. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه عشان يوصلك كل فيديو جديد. اشوفك الفيديو الجاي على خير. باي باي.